بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم الأحباب، إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. كي راكم مع تحضيرات رمضان، نقول لكم إن شاء الله يدخل عليكم بالصحة والهنا وباش تمنيتوا إن شاء الله. بما انه رانا مع التحضيرات وكان بزاف اللي مازال ما وجدوش، معليش باقي لكم من نهار تاع اليوم وغدا. راني جبت لكم وصفه شابه تاع les barquettes، وصفه شابه تاع عجينه. انا déjà كنت سيتها la semaine passée وما صورتهاش، ابتداء نجحوا لي نعاودها لكم وراني عاودتها وقلت نبارطاجيها معكم. معليش c'est pas trop tard، تقدروا توجدوها، ما ترفدش وقت بزاف و recette بزاف شابه. كنت déjà شفتها في تيك توك وحبيت نعملها ونسيها. Voilà، نبداو على بركة الله. Alors هاد la recette نسحقوا un mixeur ولا un batteur كيما تحبوا. انا هنا استعملت 500 غرام تاع زبدة كيما شفتوا تاع la margarine. كيما قلت لكم 500 غرام تاع زبدة نحتاجو فيها نص تاع la quantité، سما 250 غرام تاع نعمروها بالماء و 250 نعمروها بالزيت. سما 500 غرام تاع زبدة نحتاجو 250 مليلتر تاع الزيت و 250 مليلتر تاع الماء. اذا عملتو 250 مليغرام تاع 250 غرام تاع زبدة، alors تسحقوا 125 غرام تاع الماء و 125 تاع الزيت. هذه هي. نعملو معلقه صغيرة تاع الملح، معلقه صغيرة تاع السكر. عملت زوج معالق تاع الخل. الخل الدور تاعه باش يحافظنا على la pâte مده طويلة. Voilà، alors هاد ال mélange كامل نميكسيوه bien comme il faut ولا نستعملو كما قلت لكم ال batteur. انا خطره فاتت استعملت ال batteur ثاني، le même résultat. هنا استعملت le mixeur، خلطت غاية، نخلطو غاية الغاية حتى نتحصلوا على une mousse. كامل هذاك الخليط يتجانس ويدخل مع بعضه ونتحصلوا على une mousse. Voilà. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين. Alors هنا la quantité تاعي، انا حبيت هذيك 500 غرام تاع الزبدة حبيت نقسم، نص نعملها sucré ونص نعملها salé. كما راكم تشوفوا هذاك، الا حبيتوا تعملوها هكذا sucré salé، دروك كي تحصلوا على هذيك la mousse قسموا هذاك le mélange en deux. هذه هي. Alors النص نزيد له، راني حبيتو نعملو sucré، نزيد له la vanille. تقدروا نتوما تعملوا l'arôme اللي تحبوا، تعملوا arôme caramel، تعملوا citron. وعملت له ثاني زوج معالق تاع sucre glace يكونوا bien bombés. Voilà، وهذاك اللي حبيتو نعملو salé، انا اليوم عملتو خليتو normal، داك راه فيه الملح خليتو normal. الخطرة اللي فاتت كنت ما صورتش، dommage. تقدو تعملوا شوية تاع توم غبرة، تقدو تعملوا les herbes de Provence، تقدو تعملوا معلقه صغيرة تاع la moutarde، تنكهوا la pâte salée تاعكم وتجي بزاف شابه. انا هنا خليتها naturelle normale. Voilà، وهنا عاد نبداو نضيفوا la farine تاعنا. Alors هاد الوصفة فيها لا زبد لا بيض لا خمارة لا والو. Voilà، كي نحصلوا على ديك la mousse نبداو نضيفوا في la farine تاعنا. كيما راكم تشوفوا نبداو نضيفوا la farine وما نعجنوش la pâte، غير نلم. شوفوا كيش راني نعمل، راني غير نلم في la pâte. Voilà، نعملوا الفارينه حتى نتحصلوا على une pâte ونعملوها dans un sachet ونبداو نستعملوها directement. Alors هنا كيما راكم تشوفوا في هاد la bassine blanche راني نعملها salée، ما ضفت لها اي اضافات parce que déjà راه فيها الملح. راني غير نزيد في الفارينه ونعملها على جهة، ومن بعد هذيك تاني sucrée اللي ضفت لها السكر و la vanille تاني نضيف لها la farine de la même façon ونتحصلوا على عجينه ونبداو نخدموها directement. دوك تشوفوا في la vidéo. صوم وطاعة للرحمن، هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين، صوم وطاعة للرحمن، هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين، صوم وطاعة للرحمن، هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن. هنا بعد ما كملت العجينات كامل عملتهم dans un sachet. هنا بديت نحل في la pâte salée تاعي، وراني حابة نعمل les barquettes كيما راكم تشوفوا. Alors هنا تقدروا تستعملوا la farine وتحلوا la pâte نتاعكم كيما هكذا، تقدروا تستعملوا غير un film alimentaire هكذا وما تستعملوش كامل la farine، ولا même تقدروا تعملوا غير des boules هكذا وتمشيو la pâte بيديكم. بصح انا هاد la façon تعجبني بزاف، ساهله. نحل la pâte نتاعي ونعمل هادوك les moules كامل من تحت كيما راكم تشوفوا، ونحط هذيك la pâte هكذا من الفوق. Voilà، ضربه واحدة نعمل شحال محبة ونسيو ونسقدوهم غاية الغاية كما راكم تشوفوا. شوفوا نسقدوهم bien comme il faut الحواف et tout، ونحيو هذوك الزوائد. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين، صوم وطاعة للرحمن. هنا شكلت غاية les barquettes نتاوعي كما كنتو تشوفوا، سقيتهم غاية ونبدا نبيكيهم هكذا ب la fourchette. Alors انا باش نقول لكم صراحه، انا حتى كملتهم كامل، داك عندي بزيادة les moules، خليتهم نشفوا غايه، وهذا السر باش ينجحوا لكم les barquettes تاعكم وما يهبطوا لكمش. خليوهم ينشفوا واحد شوية عاد عملوهم يطيبوا. Voilà، هنا كملت مع ال salé، نفوتو le sucré. هذه la pâte sucrée كما راكم تشوفوا، هنا عندي les tartelettes، les moules تاع les tartelettes. Alors ثاني de la même façon حليت la pâte وعملت هذوك les moules من تحت، فورميتهم ثاني غايه، بيكيتهم ب la fourchette، خليتهم تاني شوية ينشفوا le temps اللي كملت كامل la pâte نتاعي sucrée، وعملتهم يطيبوا غاية، خاصهم يحمروا bien comme il faut. وهذه هي عجينه سهلة وتقول لكم في ساعة تعملوها، ما تاخذش بزاف وقت وناجحة بزاف. انا كي سيتها وعجبتني وخرجوا لي les barquettes وهادو les tartelettes شابين، قلت والله نشاركها معكم، malgré que معليش la dernière minute، بصح ما يفوتوش بزاف وقت، سيبوهم وراح اكيد يعجبوكم ان شاء الله. نتمنى من la vidéo ان شاء الله تكون عجبتكم تاع اليوم، وان شاء الله نكون فدتكم، خاطر هاد la recette شفتها بزاف تيك توك يعملوها وتنسيها، وان شاء الله تسيو وحده نتوما وتنجحوا فيها ان شاء الله. ونقول لكم نتلاقوا فيديو واحدة اخرى مع وصفه جديدة باذن الله تعالى. خليتكم بخير ومع السلامه، وتصوموا بالصحة وبالهنا وباش تمنيتوا ان شاء الله. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا.